هذه c'est une deuxième histoire في la série تاع mes histoires avec la mer. هذه صرات في les années 90، الا مانيش الاخر 99 exactement. كاين la playa اللي يعرفو Cap Rosso، كاين une playa يجوها صحاب اللحية تما بزاف، يعني نودو. انا كنت نود انا والدراري، انا ابراهيم و عبد الرحمن وسي محمد، زعما des fois سمير، quotidiennement نهودو نجرو مع العقبة من تما. ايوا عندي واحد البلاصة نريح فيها، واحد ال rocher نجمع فيه تما، نبقى نستغل هكا في البحر زعما ونشوف. انا نحط البال parce que pas مكاش les maîtres baigneurs تما، les maîtres nageurs مكاش، pas de sécurité ولا. نشوف الناس اللي يعوموا كيفاش يعوموا ويبعدوا. نلاحظ كنت مجمع هكا، شفت، عيطت لولادي قلت لهم كاين واحد، كان البحر نايض شويه، كان يجبد. ديك la plage فيها banc de sable جاي مهوده، وكي تهلك تجبد بزاف، ما تقدرش تخرج، اللي ما يعرفش زعما يدهش. قلت لهم هذا واحد راه يغتر. قال لي لا. قلت لهم راني نقول لكم يضرب، يكرولي يكرولي وباتيني بلاصه. هي تقلقت انا، بطا وقفت، عاود يحبس، يعاود بعيد علينا واحد 300 متر ولا بيبان على la plage. هو كان قريب للحاشيه شغل، احنا كنا à droite شوية تحت، هو كان في البلايا. وقفت، ما تقلقت، رحت قعدت نتمشى رايح رايح. جماعة يشوفوا فيه، راحوا له وحدين بلونجاو ثاني، قعدوا باش يلحقوا له ما قدوش، ضربوا كنت البحر يجبد. قعدت نشوف انا، لحقني سي محمد وعبد الرحمن، قعدوا يبكوا، قال لي بابا ما تروحش. دوك السيد شتاه، انا قربت لها سي اما ولا خطره خطره يدرق كاع وجهه يدرق. هيا ما قديتش، رحت نجري، جيت نرفد واحد الجيريكان تاع 5 لتر. قعد بولحيا قال لي نسحقوها هذيك. قلت له كيف تسحق هذه، السيد راه يقتل قدامك. يا finalement حطيتها له، لقيت جيريكان وحده اخرى تاع الزيت رفدتها، قعدت نجري، بلونجيت، بلعت الجيريكان بال bouchon، قعدت رايح له. صاي زعما رحت موراه، مبغيتش نجي de face. Donc كي رحت موراه ça veut dire بلي انا تاني وليت en danger، بلاصة هذيك تجبد. عطيته البيدو شد فيه، كي شد فيه زعما c'était، قعدت موراهم مكرعين ندمر ندمر، خطره خطره ندي شوية l'élan، من طلعني الموجه ندمره، حتى لحقوا عليه جماعه، جبدوه، وقف هكا وخرجوه. خرج pâle، خرج صفر كاع. حطيناه تما في الرمله، وانا قعدت انا باش خرجت، ولادي مساكين قاعدين يشوفوا فيا مخلوعين. قعدت نضرب وانا وليت نكرولي نكرولي، ومن بعد نحبس. كي جبدني البحر غاية، كي تطلع الموجه كابوسي، نهود nage dauphin، نهود تحت، نجبد زوج جبدات، نعاود نطلع، هما يتقلقوا مساكين هاكا ولاو مخلوعين. Finalement خرجت، عييت وخرجت، ça va. هيا السيد خرجت له الحاشيه، تصيب قلبه يضرب، une tachycardie، قلبه يضرب تك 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 تك، بالك 200 ضربه par minute ولا plus. صفار صايبي. هي قعدت ندير لها، درت لها الرملة حاميه، قعدت نماسي لها les jambes حتى le ventre تاعها، صدره. قعد بالك ساعة هو طايح تما. من بعد رحنا كي تريانيما. هي رجعت لبلاصتي انا عند ال rocher تاعي، قعدت مجمع. تا من العشية جاو طالعين هما مساكين، c'est avéré بلي c'était des étudiants. فات علي، سلموا علي، قال السلام عليكم. قال له واحد هذا هو البولحية اللي جاب لك البيدو. هاي مسكين سلموا علينا وراحوا. هادي، السلام عليكم.